فقلت انا هجرب الطريقه دي. يعني الطريقه دي انا اول مره اعمل الكبد والقوانص بالطريقه دي. كل مره بعملها بطريقه برضو بتكون حلوه، بس المره دي كانها مشويه، بتاكلوا حاجه كده مميزه، حاجه جديده، طعم جديد. بصراحه قلت مش هعملها غير بالطريقه دي. كمان مش بتستهلك مواعين كتير، مفيش مواعين اصلا. انا استخدمت الصينيه بتاعه الميكروويف، استخدمتها. ما حبيتش ان انا استخدم اي صينيه مثلا من اللي هي الصواني الفاتحه شويه، عشان خاطر ما تتبهدلش على البوتاجاز. الصينيه دي كانت ممتازه جدا معايا. لو عندنا صاج او اي حاجه تكون غامقه نعملها فيها افضل. ما عندناش اي حاجه تيفال برضو، يعني نتصرف، نحاول كده نتصرف. حطيت بقى الصينيه كده على النار، وحطيت فيها شويه زيت كده حلوين، وسبتهم يسخنوا. المهم اهم حاجه الزيت يكون سخن معايا على نار عاليه، عشان خاطر ادي صدمه كده للكبد والقوانص. ما تنزلش ميه خالص زي ما انتم شايفين معايا، بديها تشويحه كده الاول. نزلت بقى كده على طول على الزيت وهو سخن. وهبدأ بقى وانا واقفة بحضر في نفس الوقت كنت بقطع البصل معايا. بقى بصل اي حاجة النهاردة قطعتها شرايح. نسيت كمان اقول لكم الكبد والقوانص قطعوها نصين، بلاش تقطعوها كبد حتت صغيرة كده، الكبد بالذات بتتهري. بالعكس هي كده معايا بتكون حلوة جدا وطالعة معايا في وسط الخضار. يعني بصراحة ما اتهرتش خالص، كان شكلها حلو. هتشوفوها معايا في اخر الفيديو. بلاش تقطعوها قطع صغيرة. نزلت بقى كده بثلاث بصلات كبار. اي حاجة عندكم في التلاجة يا جماعة حطوها. اي خضار عندنا النهاردة البصل كرملته بالشكل ده. كل حاجة كده بسرعة في نفس المكان. نزلت بقى بتشكيلة فلفل معايا. كان عندي بقى ايه، حتة فلفل الوان على حتة فلفل رومي، كم قرن كده حامي. يعني مش هنوقف نفسينا، النوع اللي هو عندنا هنشتغل بيه على طول. معايا بقى كده تكاية هتودي الكبدة في حتة تانية، حتة تالتة مش حتة تانية. تعالوا بقى كده نشوح الفلفل بس الأول، وهقول لكم على التكاية دي قشرت كام فص توم كده أو نص راس توم كده حلوة، على حسب كمية الكبد والقوانص اللي انتوا عاملينها. ونزلت عليها بمعلقه زيت زي ما انتوا شايفين، والصاجه بتاعتي سخنه، يعني زي ما انتوا شايفين كده. الحاجات دي طعمها احلى من الكبده، صدقوني جربوها كده. حطوا الفصوص سليمه، مش هتحسوا بيها في الاكل، هتلاقوها طعمها حلو حلو. يعني مش قادره، مش هشكر فيها اكتر من كده. هي شكلها زي ما انتوا شايفين. شكلوا بس كده تشكيله فلفل. النوع اللي عندنا نحطه، والنوع الحامي بيكون مميز جدا، يعني في الكبد والقوانص زي ما احنا عارفين. وكمان قبل ما انزل بالفلفل، انا عايزه الفلفل يكون يعني مستوي نص سوا، 50% بس، مش عايزاه يستوي تماما. عشان كده حطيته بعد البصل ما تكرمل. والكبد والقوانص معايا بقوا بالشكل ده. نزلت كمان بحبتين طماطم، قطعتهم بنفس الطريقه